اولا نعزيو الاخوة الدراجين ونعزيو خاصة عائلة المرحوم الاخ سفيان من ولاية قسنطينه اللي تعرض الى حادث مرور واللي توفى على اثره. نطلب من الله عز وجل ان يتغمده برحمته الواسعة وان يلهم اصدقائه اهله وذويه مغفرة ورحمة وصبر جميل ان شاء الله. العائلة أصدقاء بليدة رايدرز، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في عدد جديد، خلينا نقولوا عدد خاص، والوجهة راح تكون إحدى المدن في الجهة الغربية من البلاد إن شاء الله، مدينة سعيدة إن شاء الله، لحضور المرحلة الثالثة لبطولة أونديرو باخا يوم 10 مارس 2023 يوم الجمعة إن شاء الله. أنا عبد الرحمن بونوة، أحد أعضاء رابطة البوليدة للرياضات الميكانيكية، واللي راح يعطينا بعض الجزئيات عن سباق باخا الأونديرو كما تفضلت، عن الفئات المشاركة. عبد الرحمن صباح الخير. صباح الخير أمين. متوجهين إن شاء الله إلى مدينة سعيدة عند خاوتنا من نادي العقبان باش نحضروا معاهم الطبعة هذه تاع الباخا اللي راح تكون على مسلك متنوع، الطول تاعو 210 كيلومتر بمشاركة عدة فئات SSV 4x4 quad cross. ان شاء الله يجوز على احسن ما يرام، وان شاء الله كما قال رئيس نادي العقبان خونا قاديرو، الطبعة القادمة ان شاء الله تكون دولية ان شاء الله. ان شاء الله نتمنوا كل التوفيق لخونا قاديرو كما تفضل وشر ليه خويا عبد الرحمن قاديرو اللي راه يدير مجهود جبار ايضا في مجال الرياضات الميكانيكية. نتمنوا له ليه والفريق العامل معه كل التوفيق ان شاء الله. معنا ايضا رئيس رابطه البوليده للرياضات الميكانيكية السي كريم حوش. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله، واش راكم لاباس؟ الحمد لله. وين رانا متوجهين؟ الوجهة من البوليده لسعيده ان شاء الله، والرابطه راح تكون حاضره باذن الله. الرابطة راهي حاضره ان شاء الله بقوة ب les clubs تاعها، نادي BRC، نادي الاطلس، وخاوتنا من CMB راهم déjà سبقونا. حنا رانا في طريق ان شاء الله، نتمناو ان شاء الله نلحقوا بخير وعلى خير. رايحين نشاركوا مع خاوتنا كما كنتوا تفضلتوا وقلتوا مع نادي العقبان لسعيده اللي راح تكون فما قال عبدو الباخا. الباخا نشكروا الرئيس والمتسابق قاديرو على التنظيم تاعو، رانا عارفين باللي دائما في المستوى، ومن هذا المنبر رانا كما قال معاه بقوة، ورانا حاضرين معاه ان شاء الله، وبالتوفيق للجميع ان شاء الله. ان شاء الله الرئيس بارك الله فيك. هكا خاوتي ما نطولوش عليكم بزاف، خليكم معنا، ال vlog مازال طويل ان شاء الله، وراح نرصدوا لكم كل الجزئيات وكل اللحظات اللي حنعيشوها ان شاء الله خلال السباق هذا. مغامرة جديدة نتمناو تعجبكم ان شاء الله. اذا كان عجبتكم ما تبخلوش علينا ب j'aime وتعليق مشجع باش نكملوا نبارطاجيو معكم المغامرات تاعنا. السلام عليكم ورحمة الله. من الأمور اللي ربما بتلقاش في بلدان أخرى، من لم يستطع شراء الطعام له أن يأخذه بالمجان، فضل الله تعالى. ما شاء الله، ربي يزيد إكرامهم وربي يزيد لهم في مالهم إن شاء الله. اللي ما عندوش المال ياكل. هذا هو رئيس الرابطة اللي يظل ينيغوسي، يظل ينيغوسي. دجاج. ايه. هنا عندك شطيطحة لحم بقري sauté دجاج rôti. الله يبارك. كنا نفور غنمي عن زي دجاج. ومنا les salades. Les salades. Les salades. وعندك salade variée منها. Salade variée. هاليك هذه فيها كلش. Salade variée. ما شاء الله عندكم اختيار. ها صاحبي هنايا، ها كريم حاج. مرحبا، واش راه خويا؟ هذا صاحبي هذا. الله يحفظك. راجل زين. وخويا تشرفوا، مرحبا بكم عندنا في العشيري. وانا ثاني والله توحشتكم، اقسم لك بالله العظيم. الفريق نتاعكم راه قطع خلاص يا خويا، متشرفونا ان شاء الله. زيدوا تجيو هنا عندنا toujours وديرنا ال mouvement مع les familles، ولاد يسقسوا على les motos. درتونا système manage هايل ما شاء الله، ومرحبا بكم انتم عندنا ان شاء الله، وناس البليده وناس والعاصمه و l'Algérie وكل. الله يحفظك زازا. زازا كي تجيو لهنا demandez زازا، انسان طيب ما شاء الله، خدمة ما شاء الله، ربي يحفظكم. الحمد لله لحقنا أخيرا إلى مدينة السعيدة بعد 5 سوايع ونصف تاع طريق. عبد الرحمن الله غير كان في المستوى، السائق عبد الرحمن كان في المستوى، والحاج ملي قلعنا وراقد. صباح الخير، صباح الفل والياسمين على 10 تاع الليل. لحقنا تشوف لوتيل فرسان ان شاء الله، لحقنا بسلامه مع مازدي دائما مجتهد، معاك تشوفوا دائما دايرنا وين نروحوا داخل علينا غير الكاميرا. هذه هي الهضرة. الحاج ماشي هنا. فيديو ما نشغلهاش بي والله العظيم، غير les éléments اللي كونتهم في المستوى دخلت فيهم اللي حتى الحيوان، حيوان وما خلاوهش يموت في l'auto، داروا هذيك اللي قلنا عليها واسمها هذيك اللي كان الهربه الاولية. الهربه الاولية. ياسين ضرب 8 سوايع باش الحق، ما يلحق الحمد لله. شحال مشيت في الطريق يا حم بابا؟ انا مشيت 120. والله يبارك، من كي مشى 120. L'essentiel matériel الحق، حنا لحقنا، c'est le plus important، لحقنا بخير الحمد لله. كاكو حنا درنا 5 سوايع ونص، انت شحال درت؟ 7 سوايع. علاش؟ شنو يحبسوا؟ ايامني. شكون؟ لا فقراء العاص. انا ما نقدرش نعيش الا الفقراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، صباح الخير، جمعة مباركة للجميع. الساعة 6 صباح يوم 10 مارس، يعني اليوم هو يوم انطلاق رالي السعيدة. صباح الخير الحاج. واش بيك؟ الحمد لله. فهمت ولا مازال؟ راني جاي دوقا دوقا. صافي راهو يدور. صباح الملك لله. صباح الحمد لله. جمعة مباركة. الله يحفظك، جمعة مباركة الحاج. يوم موفق للجميع وان شاء الله. ان شاء الله تجوز حاجة، تجوز حاجة. تجوز طبعا كما قال على حسب واش سامعين عليها والسمعة تاعها، وان شاء الله. ان شاء الله تجوز في ظروف جيدة. في ظروف جيدة، ونتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. هذيك la poule. Bon الجماعة، الحاج حكى لنا كاع les histoires تاعو، كاع التجارب تاعو، رانا ملي قلعنا هو يحكي لنا وما حبوش يخلصوا القصص، والطريق ما حبش تخلص. والله غير اكثر من قوي دار الزدة. مضروب 3 رصاصات في الكتف. 3 رصاصات في الكتف، وانقلبت وطلعت في الفيراجات كذا منا وما حبش تخلص الطريق. حمل عليا الواد. Bon سمعنا كاع القصص والطريق ما حبش تخلص. المهم ما شربش الدواء تاعو، ما ديروش عليه خاوتي. هذه هي. وكما راكم تشوفوا les véhicules تاع la fédération algérienne تاع les sports mécaniques، الفيدرالي الجزائري للرياضة الميكانيكية، السيارات تاعها ما قبلنا، عمل جبار ايضا تقوم به الفيدرالية. Mais voilà انا رايحين واسم هذيك البلاصة؟ برج الالماي. ها؟ برج الالماي. برج الالماي، هذا وش هو يقول لي الحاج. المهم لكن غلط الازم الحاج كريم حوش هو اللي قال لي عليه. قلهمش الحاج خالي. الحمد لله وصلنا بخير. الاجواء البرد راهو شوية مع الصباح، les motards بداو يلحقوا، les motos يلحقوا. خليكم معنا. صباح الخير. صباح الخير صاحبي، مرحبا. كي داير هذا خويا؟ لاباس؟ مليحة. مليح خويا قدير، لاباس؟ ça va لاباس بخير الحمد لله، الله كاع بخير. والله حوست عليك بها. الحمد لله، الله يحفظك الله يسلمك. ça va؟ حقنا 8:30 هكا. ايه حقنا 8:30. معنا رئيس قاديرو المشرف على هذا السباق اللي نتمنوا له كل التوفيق ان شاء الله. مجهودات جبارة انا عارفين خويا قاديرو. امين امين. واش تقول لنا؟ اخويا اش غادي نقول لك، ان شاء الله تكون تم بنجاح ان شاء الله، ومرحبا مرحبا بضيوفنا كاع ان شاء الله. مرحبا بك امين خويا، والله لا شرفتنا، وان شاء الله course تكون في المستوى ان شاء الله. الشباب والرياضة لولاية السعيدة. سيد الكريم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام. واش راكم؟ لاباس بخير؟ الحمد لله. الحمد لله. فيكم على الاستضافة. الله يسلمك، مرحبا بكم انا في ولاية سعيدة. دعمكم المتواصل للرياضة الميكانيكية. الله يسلمك، السكن. وبارك الله فيكم على التنظيم ايضا. شكرا، يعطيكم الصحة. عندنا كلمة برك يا خويا، مرحبا بكم هنا في ولاية سعيدة، ونشكر يعني الفيدرالية اللي دارت هاد la troisième édition pour le rallye هنا على مستوى ولاية سعيدة، و نشكر يعني كل الولايات المشاركة، ونشكر سيد الوالي اللي اعطى يعني الدعم الكامل لنجاح هذه المنافسة، وبالتوفيق ان شاء الله. بارك الله فيك سيد المدير، ونشكرك حنا ايضا جزيل الشكر على دعمكم للشباب وللرياضه ايضا. بارك رئيس بلديه سيدي احمد السيد الرئيس، نشكرك جزيل الشكر على الاستفاضه، بارك الله فيكم. خويا مرحبا بكم، كما يقول لك ذاك مرحبا بكم معكم في الولاية تاعتكم، ولاية سعيدة بلديه سيدي احمد. يروحوا غير وان شاء الله نكون واحد من الفائزين ان شاء الله. ان شاء الله نتمنوا لك كل التوفيق ان شاء الله، وبالسلامه ان شاء الله، وربي يوفق ان شاء الله. حماني علي بطل الجزائر ومشارك في عده راليات دولية لكل طبعه تاع رالي صحاري. علي واش تقدر تقول لنا على الطبعة تاع اليوم؟ الحمد لله اليوم راه بفضل المجهودات تاع club rallye عقبان قديرو، كان نظم لنا الطبعة اللي فاتت تاع العام اللي فات، كانت في المستوى، وعام سنة زادنا في ال kilométrage. العام اللي فات كانت 135 كيلومتر، عام سنة راها في 200 كيلومتر، راه درنا يسمى مرحلة مراحل صحاري كيما نقولوا، كي العقل 200 كيلومتر. نشكروه على التنظيم هذا وعلى اللمة اللي لما هنا سما les pilotes راهم يتلموا في حاجة كيما هكذايا. اخويا والشكر الجزيل للنادي وللسلطات والكل اللي كان حاط لمسه هنايا في هذه الطبعة، وان شاء الله نديروا circuit هذا، وان شاء الله الجماعة كاع يرجعوا. معنا ايضا الاخ رشيد مداد المدير التقني تاع الباخه تاع اليوم. السي رشيد واش تقدر تقول لنا على تسمى ال côté technique تاع ال circuit تاع اليوم؟ السلام عليكم. Bon هذه الطبعة الثانية تاع ولاية سعيدة. Bon ال parcours فيه 210 كيلومتر. Il est composé de deux départs et deux arrivées, et fait deux CP et deux ravitaillements. Donc voilà, le circuit ما يخفاكمش الحال بلي سعيدة معروفة بالمنطقة تاع la pierre، ما فيهاش بزاف الرمل، ولكن vu l'expérience اللي عندنا on a pu faire un circuit يعني de 210 كيلومتر اللي فيه شوية رمال وفيه شوية كذا. Les pilotes vont تسمى تكون عندهم une endurance plus que d'habitude. بارك الله فيك عمي رشيد، الله يحفظك. هاو الرئيس تاعو، هاو الرئيس، عطوني ال conseil تاعي يعملوا. أيوه.